أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن مولانا أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله صلوات الله عليه. أشهد أن عليا حجة الله صلوات الله عليه. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. حي على خير العمل حي على
ला इलाहा इल्लल्लाह। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम।